بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في هذه الحلقة سوف نعرف كيف يمكن إنشاء قائمة من مربعات الاختيارات في كيفي. How to create checkboxes with كيفي. قبل البدء في كتابة الكود بنفتح نافذة تيرمينال وبنكتب هنا الأمر التالي: pip install كيفي وكيفي ماتيريال ديزاين، وبعدها تضغط مفتاح الإدخال انتر لكي يتم تثبيت المكتبتين. بنغلق نافذة التيرمينال وبنبدأ في استيراد المكتبات التي سوف نستخدمها داخل الأكواد. أولا بنكتب هنا from كيفي material design dot application import material design application، ولا ننسى أن تكون اسم الموديلز كابيتال، و from كيفي dot language import builder، from kv.userinterface.list import two-line vector icon list item، from kvmaterialdesign.userinterface.list import icon left widget, icon right widget، from kvmaterialdesign.userinterface.selection control import material design checkbox. وبعدها ننشئ متغير كيفي يساوي، وبنضع هنا دبل كودز 3 times. بنضع هنا علامتي التنصيص 3 مرات لكي نكتب الكيفي ديكلاريشنز، تصريحات كيفي، لكي نضع الويدجتس الأساسية أو العناصر الأساسية في النافذة الرئيسية. فبنكتب هنا البوكس لي اوت، أي المخطط الذي من خلاله بننظم طريقة عرض الويدجتس العناصر. فبنضع أول عنصر عندي وهو السكرول فيو، والسكرول فيو هو عبارة عن أداة بتنظم العرض بحيث يمكن إزاحته لأعلى ولأسفل، وبيسمح بوضع شريط تمرير في جانب من النافذة يمكن استخدامه في تحريك النافذة لأعلى ولأسفل، أي عمل ما يعرف بالإزاحة الرأسية. بعدها بنضع هنا على السكرول فيو MD list، قائمة، وهذه القائمة سوف تضم مجموعة من مربعات الاختيار تشيك بوكسز. بنضع ID لهذا الماتيريال ليست، فبنكتب هنا ID سكرول، وسوف يتم استدعائه من خلال هذا ID، أي من خلال هذا المعرف وهو سكرول. بعدها بنضع الأداة الثانية وهو زر موجود على النافذة، وهذا الزر سيكون زر بارز، ولذلك سميناه MD raised button. وطبعا لما تكتب أسماء الويدجت لا تنسى أول حرف بيكون كابيتال. فبنضع هنا الاي دي الخاصة بهذا الزر وهو CM، وبنضع ايضا خاصية التكست، وبنكتب على هذا الزر انه زر سيف، اي حفظ البنود التي سيتم اختيارها من قائمة التشيك بوكسز. وبعدها بنضع هنا ايضا الخاصية الثالثة وهي اون ريليز، اي عند تحرير هذا البند. عند اختيار بند طبعا في خاصية اون بريس، وطبعا دي ايفنت حدث، وايضا في حدث اون ريليز يعني عند تحرير هذا الزر. طبعا هنا احنا بنستخدم اون ريليز اي عند تحرير هذا الزر، فيستدعي هنا الميثود سيف من داخل الابليكيشن. طبعا سيتم تصميم الابليكيشن وهذه الميثود الان داخل الكلاس الرئيسي. المهم بنعرف ان عند تحرير هذا الزر سيقوم باستدعاء ابليكيشن دوت سيف. طبعا اين هي الفانكشن سيف هنراها الآن داخل الكلاس. وبعدها بنغلق هنا تصريحات كيفي، بنضع هنا الدبل كودز 3 تايمز مرة أخرى لإغلاق التصريحات. بنبدأ هنا في إنشاء كلاس، وبنسمي هذا الكلاس على سبيل المثال مين ابليكيشن. طبعا بنضع هنا بين قوسين اسم الموديل MD ابليكيشن لكي يعرفه بأن المين ابليكيشن هو عبارة عن ابليكيشن من نوع ماتيريال ديزاين. وبعدها هنا بنكتب اسم الميثود او الداله build self، وهذه الداله للانشاء الذاتي بنقوم من خلالها باستدعاء تصريحات كيفي. فبنكتب هنا return builder دوت لود underscore string، وبنكتب هنا اسم المتغير الذي من خلاله بنستدعي تصريحات كيفي، فبنكتب هنا المتغير كيفي. بعدها بننشئ داله اخرى بنكتب هنا define on underscore start. طبعا هذه الدالة من الدوال بلت ان داخل كيفي، ومعناها عند بدء التطبيق، أي عند بدء هذا الكلاس قم بتنفيذ الأوامر التالية. عندنا أيضا
built in function موجودة أيضا on start on pause in resume. فطبعا احنا هنستخدم هنا on start يعني عند بدء الكلاس. عند بدء الكلاس بنكتب هنا سيلف اد تشيك بوكس يعني ضف للتشيك بوكس. طبعا دي اسم فانكشن انا ساقوم بعملها الان ووضع اجراءات الاد تشيك بوكسز، ومن خلالها سوف نعرف كيف نضع مربعات الاختيار داخل قائمة وماذا يحدث عند اختيار بند ما او عدم اختيار بند ما، ماذا سيحدث. طبعا اد تشيك بوكس دي هيكون اسم دالة سأنشئها الآن فيما بعد. بعدها بننشئ أيضا دالة أخرى اسمها checked، وهذه الدالة سنمرر إليها 3 arguments 3 وسائط self أي الكلاس نفسه، val القيمة، وinstance table، وقيمة هنا هتكون قيمة عبارة عن متغير قاموس dictionary values عبارة عن قيم قاموس أو متغير قاموس. هذا المتغير بيعرف من خلاله ما يعرف بالايفنت ديسباتشر والايفنت ليسننج، وطبعا هذه الموضوعات سنشرحها لاحقا ان شاء الله. طبعا القائمه التي ساقوم بانشائها داخل الداله اد تشيك بوكس سوف تنشئ لي عباره عن مجموعه من الاوبجكتس. الاوبجكتس هذه عباره عن بنود بيحدث لها تكون خاضعه لبعض الاحداث الايفنتس، وهنا الاحداث يا اما تشيكد يا اما ان تشيكد. طبعا السيستم بيسجل هذه الأحداث وهيقوم بتمريرها داخل انستنس تيبل بنعرف من خلالها الأزرار التي تم اختيارها أو التي لم يتم اختيارها من خلال الايفنتس ومن خلال ما يعرف بالايفنت ديسباتش والايفنت ليسننج. بعدها بنكتب هنا سيلف دوت تشيك ليست. طبعا التشيك ليست هذه موجودة داخل الكلاس نفسه، بيضم إليها قيمة الفاليو أي قيمة الاندكس الذي تم اختياره بيضعه داخل التشيك ليست. فبنكتب تشيك ليست دوت append val أي value أي القيمة، وهنا القيمة ستكون اندكس عبارة عن الفهرس، والفهرس هنا عبارة عن رقم الرو رقم الصف أو رقم الايتم حسب ترتيبه في القائمة في الليست. بعدها بنكتب هنا أيضا دالة جديدة define save، وهي دالة خاصة بالحفظ سيقوم باستدعاء هذه الدالة عند الضغط على زر سيف الذي سبق وأن ذكرته. على زر سيف سيقوم باستدعاء هذه الدالة واسم هذه الدالة سيف، ولذلك كتبتها. طبعا هنا لا أمرر لها أي وسائط، ممكن أمرر لها أي وسائط أو لا أمرر، ليست هناك مشكلة. فبنكتب هنا print self dot checklist. بكتفي هنا ان انا بطبع القيم التي سبق وان حفظتها داخل التشيك ليست في نافذة الاوتبوت اي الاندكسز اي الفهارس التي قمت باختيارها. طبعا ممكن هنا في اغلب الحالات ان اقوم بحفظ التشيك ليست داخل قاعدة بيانات، طبعا هنعرفها فيما بعد عند التعامل مع قواعد بيانات باستخدام التشيك ليست. هنعرف ازاي نستدعي بعض القيم من قواعد البيانات ونضع هذه القيم داخل التشيك ليست، والعكس كيف نحصل على بيانات من التشيك ليست ونعيد حفظها داخل قواعد البيانات. ده هيكون ان شاء الله في سيكشن في جزء خاص بقواعد البيانات في كيفي. بعدها بنكتب سيلف اد تشيك بوكس. طبعا بعد طباعة البرنت هنا بستدعي دالة التشيك بوكس مرة أخرى التي سوف أنشأها حالا. طبعا بكتب هنا اد تشيك بوكس وهي طبعا اسم الدالة التي سأنشئها حالا. طبعا هذه الدالة بتعيد إنشاء مربعات الاختيار مرة أخرى ووضع القيم امبتي فارغة مرة أخرى لكي يتسنى أن المستخدم يقدر يستخدمها مرة تانية ومرة تالتة طبعا بقيم جديدة. بعدها بننشئ هنا دالة def add check box، وهذه هي الدالة اللي أنا قلت عليها اللي عند on start هستدعيها، وعند الحفظ أيضا سأستدعيها لكي ينشئها من أول وجديد. طبعا هنشوف أول حاجة هيعمل إيه. بنكتب هنا self dot checklist أي هذه القائمة يساوي، بكتب هنا empty square brackets، هنا بتعني empty list يعني قائمة فارغة، بيقوم بتفريغ هذه القائمة بين كل سيشن وسيشن أي بين كل عملية وأخرى. يعني نفرض أن المستخدم اختار في المرة الأولى اختيارات وعمل حفظ أو عمل اون ستارت حدث البداية، بيمسح أي قيم سبق حفظها في هذه القائمة. بنكتب هنا self dot root dot ids scroll clear underscore widgets. طبعا هنا بيستدعي السكرول
اي السكرول فيو بيستدعيها هنا بالاي دي الخاصه بها كل الويدجتس، كل العناصر التي تم وضعها على السكرول فيو. طبعا بيمسح كل القيم التي تم وضعها داخل التشيك بوكسز وبينشئها من اول وجديد. وبعدين هنا بنعمل حلقه تكراريه for each record، لكل ريكورد in range 15. بنشئ هنا حلقه تكراريه لوبينج، بيعمل لوبينج هنا من عند القيمه 0 حتى القيمه 14. لماذا؟ لان انا كتبت هنا الرينج 15. فهنا بيعمل حلقه تكراريه سوف استخدمها لكي أقوم بإنشاء قائمة من مربعات الاختيار. سوف أنشئ هنا 15 قائمة. طبعا ممكن تزود العدد هنا وتقلله على حسب عدد القوائم التي تريد أن تظهر. طبعا إذا تعاملت مع قواعد البيانات فهنا بناخد من الحقول الموجودة عدد الريكوردز الموجودة عندي في قاعدة البيانات، لكن هنا أنا بكتبها على سبيل المثال 15 لكي يتم عرض 15 سجل خاص بالقائمة من مربعات الاختيارات. وبعدها بنكتب هنا متغير وليكن اسمه على سبيل المثال items. هذا يعبر عن البنود التي سأكتبها داخل هذه القائمة. منه أنواع كثيرة، فاخترت نوع منه هو two line elevator icon list item، يعني قائمة بنود عبارة عن سطرين two line مع أيقونة مع elevator. طبعا ممكن انشئ two line list item only، ممكن انشئ قائمة عبارة عن سطر واحد او one line او two line، وممكن انشئ two line with icon او without icon، ليست هناك اي مشكلة. وبعدين بضع هنا السطر الاول، ده التكست اي السطر الاول الموجود في بند القائمة، وهذا هو السطر الثاني الموجود في بند القائمة. السطر الاولاني بكتب هنا تكست يساوي وبضع هنا اف يعني فورمات، يعني نسق هذا النص، فبضع هنا بين دبل كودز ايتم. طبعا ممكن تغيره على حسب التكست اللي عايزه يظهر. وطبعا لو انا بستدعي من داخل قاعدة بيانات بنكتب هنا اسم الحقل الذي سوف ناخذ منه البيانات، او اللي بياخد القيمة دي من داخل الريكورد الموجودة داخل الحقل اللي انا عايزه. طبعا هنا بكتب الريكورد، رقم الريكورد بظهره على سبيل المثال، ممكن اظهره او لا اظهره. طبعا الريكورد هنا هياخد رقم الاندكس اللي اخده الايتم، بنضعه بين كيرلي براكتس لان انا وضعت هنا اف، معناها هذا متغير ستاخذ قيمته من خارج التكست. وبعدين كوما، ونضع السطر الثاني السكندري تكست او النص الثاني، وايضا بننسقه فورمات هنا، وبنضع بين دبل كوتس مثلا على سبيل المثال اي سي سي، ودي وضعتها من عندي، يعني مثلا رقم الحساب الاكونت مثلا، كيرلي براكتس داخله الريكورد، رقم الريكورد او رقم الاندكس او رقم الايتم اللي انا بستدعيه. طبعا ده الايتم زي ما قلت عباره عن تو لاين، ده اللاين الاول وده اللاين الثاني. طبعا هتقول لي طب فين الايكون؟ الايكون سنضعها الان. بعدها هنا بنكتب رايت ايكون، يعني هذا المتغير بننشئه لكي نعرفه او نضع بداخله الايقونه الموجوده في ناحيه اليمين، بيساوي ايكون رايت ويدجت، يعني عنصر الايقونه اتجاه اليمين. فهنا بجعل الايقونه فارغه بلانك هنا، فبكتب ايكون يساوي والدبل كودز فارغه او سنجل كودز فارغه، معناها ان هذه الايقونه اتركها فارغه. ممكن نكتب هنا بلانك او ممكن تكتب nothing او ممكن تتركها فارغه. اتركها هنا فارغه لكي ينشئ لي مربع فارغ يمكن الضغط عليه لكي تظهر علامه التشيك واضحه تماما. بعدها بنكتب from function tools import partial. هنا بستورد من الفانكشن تولز، بستورد منها الميثود هنا partial جزئي. هذه الميثود مفيدة جدا، فإن أنا ممكن أستخدم functions تم عملها بستخدم منها جزء فقط. بمعنى وده اللي هنشوفه الآن. بنكتب هنا مثلا متغير تشيك سي كي معناها تشيك، فبنشئ هنا هذا المتغير ام دي تشيك بوكس، وطبعا بضع هنا المتغير الستاتس الخاصة به، فبكتب هنا اكتف يساوي فولس، يعني عند انشاء هذا المتغير بتجعل هنا علامة التشيك unchecked، يعني لا يتم اختياره. طبعا لو عايز انشئه مع اختيار بنغير فولس الى ترو. بعدها بنربط هذا التشيك بوكس هذا الايتم بحدث او بالفانكشن اللي انا كتبتها هنا بربطها بها، فبنكتب هنا السي كي اي التشيك بوكس دوت بايند، قم بربطه بحدث اون ريليز اي عند تحرير هذا البند.
يساوي partial. يقوم هنا بتنفيذ هذه الميثود، وبارشال هنا يعني نفذ بشكل جزئي على هذه الدالة self.checked، يعني نفذ جزء من هذه الدالة لا تمرر إليها جميع الارجومنتس، يكفي انك ترسل لها رقم الريكورد وهو الاندكس، فيرسل طبعا هنا سوف يستدعي هذه الدالة checked ويرسل إليها ارجومنت واحد اونلي اللي هو الاندكس او رقم الايتم، فيرسل رقم الايتم هيستقبله هنا في الفاليو، وطبعا هياخدها هنا في الفاليو وسوف يكتبها داخل التشيك ليست. بعدها بنكتب هنا رايت ايكون، الايقونه اتجاه اليمين اي اسم هذا المتغير، دوت اد ويدجت ضف اليها عنصر، سيضيف اليها التشيك بوكس التي انشاتها الان. بعدها بنكتب ايتمز دوت اد، اي هذا الايتمز ضف اليه ويدجت، ضف اليه عنصر وهو ايكون ليفت ويدجت، اي الايقونه ناحيه اليسار، والايقونه ناحيه اليسار ساضع لها ايقونه، فبنكتب هنا بين قوسين خاصيه الايكون بروبرتي يساوي اكاونت. طبعا هنا ممكن تضع اي ايقونه من عندك، ممكن تعمل لها كاستمايز، ممكن هنا بتضغط هنا في البروجكت، وطبعا ممكن تضع هنا ايقونه من عندك في المسار الخاص بالمشروع وبتستدعيها هنا، وطبعا لو وضعتها داخل مجلد ممكن ايضا تضع هنا، ليست هناك اي مشكله. طبعا هنا بستخدم الاكاونت، وهذه هي ايقونه موجوده بلت ان، موجوده اوريدي داخل كيفي ماتيريال ديزاين. ازاي تعرفها؟ تضغط هنا على الاكسترنال لايبراريز، بتجد هنا سايد باكجز، بعدها بتنزل هنا الى الفولدر كيفي ماتيريال ديزاين، بتجد هنا ملف ايكون اندرسكور ديفينيشنز، بتعمل عليه دبل كليك، بتجد هنا ديكشنري كبير جدا في مجموعة كبيرة جدا من الايقونات. طبعا بتجد هنا ايقونة اكاونت، هنا اكاونت، هذه هي ايقونة اكاونت، هذه هي الايقونة، وطبعا ايقونة بترمز الى الحساب. طبعا ده الام دي ايكونز، هو عبارة عن ديكشنري، وطبعا عارفين الديكشنري عبارة عن كيز وفاليوز. طبعا هذه هي الكيز، انا بستدعيه بالكيز هذه القيم، وهو بيستدعي اليونيكود من عنده وبيرسم لي الايقونه الموجوده بداخله. طبعا ده ممكن انك تستخدم ايقونات اخرى وتجربها وتشوف الايقونات. طبعا لو عايز تجيب ايقونات من عندك مفيش مشكله، ممكن انك بتستعين بايقونات وبتكتب مسارها وبتكتب الاكستنشن واسمها عادي جدا. بنغلق الاكسترنال لايبراريز وبنغلق هنا البروجكت باث وبنرجع نكمل الكود. بعدها بتكتب هنا ايتمز، اي هذا الباند، دوت اد ويدجت ضيف لي عنصر الرايت ايكون، ضيف لي الرايت ايكون، طبعا بيضيف لي الايقونه تجاه اليمين مع التشيك بوكس، وطبعا التشيك بوكس طبعا هيكون موجود بداخله تو لاين افيتور ايكون ليست ايتم عباره عن سطرين. بعدها بنقوم باضافه هذه العناصر الايتمز الرئيسيه، بنضيفها للليست اللي موجوده عندي، بنضيفها لهذه الليست اللي انا سبق ان انا انشاتها، اللي هي ام دي ليست الموجوده على السكرول فيو. بنضيفها كالتالي، بنكتب هنا سيلف دوت رود دوت ايديز دوت سكرول، بستدعيها طبعا بالاي دي سكرول دوت اد ويدجت، ضيف لي عنصر ايتمز، بيضيف لي البنود هنا على الليسته الرئيسيه. طبعا البنود دي هي عباره عن التشيك بوكسز مع الايقونات، بيضيفها الى الليست اللي انا وضعتها بشكل رئيسي في الكيفي ديكلاريشنز، في تصريحات كيفي. وبعدها هنا بستدعي المين ابلكيشن، فبكتب مين ابلكيشن وبعدين empty brackets دوت run empty brackets. نجرب الكود، فبنضغط هنا run. طبعا هنا بجد النافذه، طبعا النافذه هنا بيتم عرضها على حسب ابعاد الشاشه عندك، سواء محمول او سواء تابلت او سواء ديسكتوب. طبعا هنا هذه النافذه بجد هنا الرايت ايكون فارغه، وبجد هنا الليفت ايكون وضع ليه هنا الاكونت اللي هي الايقونه اللي انا قلت عليها من شويه، هذه الايقونه وهي ايقونه اكونت. بيضع عليه هنا تو لاين افيتور ايكون ليست ايتم، وهو عباره عن سطر، ده السطر الاول وده السطر الثاني. السطر الاولاني كاتب فيه ايتم ورقم الريكورد بجانبه، والسطر الثاني
زي ما قلت هنا، وهيضع عليه ACC وبجانبه رقم الريكورد. طبعا موجود ناحيه اليمين دي الرايت ايكون زي ما انا شايف. طبعا وجعلت هنا الرايت ايكون، الايكون تساوي بلانك او امبتي، فاجعلها هنا بلانك فارغه. وضع كل الايكونز دي على السكرول فيو عندي، ممكن ان انا احركها لاعلى ولاسفل، وده هي السكرول فيو اللي انا بحركها. هذه الخاصيه. والاحظ ناحيه اليمين شريط التمرير هنا ناحيه اليمين بيطلع وبينزل هنا على حسب كميه التحرك واتجاه التحرك. دي السكرول فيو اللي انا ذكرتها هنا في الديكلاريشنز. هنا السكرول فيو وضع عليها الام دي ليست، اي هذه القائمه. لو هنا ضغطت كليك هنا كده عملت تشيك، الكليكه دي او الاختيار ده هنا قام بعمل الوظيفه التاليه. هنا قام بعمل اون ريليز بارشال سيلف تشيكد، استدعى هذه الفانكشن وارسل اليها رقم الريكورد، ورقم الريكورد رقم السجل سيضع داخل التشيك ليست، وبعدها لما اضغط زر سيف هيطبع لي التشيك ليست، وده اللي هنشوفه الان. هنا الايتم رقم 0، الاندكس الخاص به 0، وهنا الاندكس الخاص بده 1، وده الاندكس دايما الاندكس نعرف بيبدأ بصفر وواحد واثنين وثلاثة وهكذا. اما اضغط على سيف، هنا ضغطت على سيف، هنا هيذهب لي الفانكشن سيف عند الضغط على زر سيف. وطبعا انا قلت له هنا اون ريليز كله اب دوت سيف، يعني روح للابلكيشن، روح لداله اسمها سيف، هيروح لي داله سيف هنا يطبع لي في نافذه الاوتبوت الشيك ليست. هتقول لي هي فين؟ اضغط هنا على ران، ستجد انه طبع لي هنا 0 و1 و2 و3، دي نافذه الاوتبوت. طبع لي القيم اللي انا اخترتها، وطبعا رجع مسح القيم. طب انا اختار قيم تاني، انا اختار الايتم 5 والايتم 6 والايتم 7، ونضغط سيف. كتب لي هنا بداخل نافذه الاوتبوت 5 و6 و7 كليست، قائمه تم اختيارها. وطبعا هنا بعدها مسح الاختيارات. ليه مسح الاختيارات؟ لان انا وكتبت داخل داله سيف برنت تشيك ليست، اطبع التشيك ليست، فهو طبعها. وبعدين ادي تشيك بوكسز، ضيف لي تشيك بوكسز مره اخرى، فيذهب هنا الادي تشيك بوكسز يقول له امسح الليست. يبقى امسح الليست القديمه، تمسح القيم القديمه، وبعدها امسح الويدجت كلها تاني اللي موجوده عندك على السكرول فيو، وابدا في وضع تشيك بوكسز مرة أخرى عن طريق هذه الحلقة التكرارية اللي هتبدأ من 0 وتنتهي حتى 15. طبعا هذه القيم ممكن إن شاء الله بعدين عند التعامل مع قواعد بيانات، هذه القيم بنصوصها ممكن نستدعيها من داخل قاعدة البيانات، وممكن أيضا نقوم بحفظها داخل قواعد البيانات عند الضغط على زر سيف على حسب التغيرات التي سوف تدرسها. طبعا هناك محتوى ما زال هناك يحتاج الى فهم، وهو الانستنس تيبل، وهي عباره عن قيم قاموس بتسجل لكل اوبجكت الديسباتش فاليوز اللي هي الايفنت ديسباتش والليسن ديسباتش، ودي هنبقى نعرفها ان شاء الله بعدين في حلقات هنخصصها في هذا المحتوى اللي هو طبعا بيحتاج الى توضيح. وطبعا ان شاء الله هنبقى نعرف كيفيه استدعاء هذه القيم من داخل داتابيز، وايضا تخزينها مره اخرى داخل الداتابيز. لكن في هذه الحلقه انا بوضح كيف يمكن انشاء تشيك بوكسز في مكتبه كيفي ببساطه، وبعد كده هنحاول نضيف اليها ونعدل اليها على حسب الغرض من التطبيق او الغرض من البرنامج ان شاء الله. سأترك لك رابط أسفل الفيديو موجود به هذا الكود، يمكنك التعديل عليه إن شاء الله وتدرب نفسك عليه، وممكن تستخدم أيقونات أخرى غير هذه الأيقونات على حسب رغبتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.